ذكرت ربي وقلت إنا لله وإنا إليه راجعون. لو ما قلت هالكلمة ما كنت بعد أقدر أشيله. هالكلمة اللي خلتني أشيل أحمد. أهالي سترة شنو ذنبهم إن يحصل لهم كل اللي حصل لهم؟ كتبت كلمتين فقط، كتبت مجزرة في سترة. إنه 15 من مارس من عام 2011 للميلاد، اليوم الذي حمل فيه الشعب البحريني يافطات تعبر عن رفضه لدخول قوات درع الجزيرة إلى أرضه، متوجها بها إلى السفارة السعودية. آنذاك ترددت أنباء تفيد عن احتلال تام من قبل قوات متنوعة لجزيرة طالما أكرمت غرباء الوطن وفرشت لهم الأرض ورودا، إنها جزيرة سترة. في 15 مارس كنت في مركز سترة الصحي، وتلقيت اتصال إن بعض سيارات الشرطة بدأت في التوجه إلى شارع رقم 1. كانوا في البداية هم مدنيين وفيهم عسكريين، بس كانوا أكثرهم مشاية اللي هو راجلة. بعدين دخلوا علينا بسيارات، وتفاجأنا في هذه الأوقات بإطلاق نار كثيف جدا، معظمه كان رصاص حي، وكانوا الشباب يواجهون الرصاص بصدر عاري. كان موجه بشكل مباشر إلى الجسم في السفلي، الجسم سواء كان في الصدر وفي البطن. يعني قدام عيوني ما يقارب 3 أمتار أو 4 أمتار في أكثر من شخص كان رافع ايده ويقول الله أكبر وهم يطلقون عليه في صدره، يقول سلمية وهم يطلقون عليها. كانت الإصابات غير متوقعة، كانت مذهلة جدا. نتحير أي الجرحى نبدأ في إسعافه أو في نقله إلى المستشفى أو في حتى انتشاله من وسط الركام. وكان بعضهم عليهم جواتي جيش، بما أن أنا عسكري أعرف أميز في الجوتي إذا كانوا مال الداخلية أو مال قوات حفظ النظام على قولتهم اللي هم الشغب أو مال الجيش. فكانوا أكثرهم اللي كانوا منزلين عليهم جواتي مالت الجيش. دخول الجيش على منطقة سترة ومواجهتها إلى الأهالي خلفت إصابات عديدة، من ضمنها اختناقات وإصابات بالشوزن، وبعض الشهداء سقطوا في هذا اليوم الجليل. حسينا باليأس وكنا نستنجد بالله سبحانه وتعالى من كثر الضغط اللي صار علينا والضرب اللي ما كنا نتوقعه. وتخيلنا احنا روحنا كنا صرنا في فلسطين. الأعداد اللي توافدت على المركز من المصابين أعداد كبيرة جدا، ما أعتقد أن يكون بإمكان القدرة الاستيعابية للمركز أو أن أي إنسان يقدر يحصر الأعداد اللي توافدت على المركز في ذاك اليوم. فتكدست أعداد كبيرة من الجرحى في مستشفى مركز سترة الصحي، وكنت أتوقع أنه المكان الآمن للجرحى، وكان أصوات أنينهم وصراخهم من شدة الألم كان يقطع القلوب. يعني في بعض الجرحى كنا نتوقع أن يكون في عداد الشهداء. جرحى ومصابون إزاء طلق القوات الذي يبدو عشوائيا حينا وموجها للقتل حينا آخر. ثم ما لبثت أن بدأت قوات خاصة باقتحام وسط البلدة. ما يقارب 20 شخص منقسمين على فرق، يعني 4 أو 3 فرق منقسمين، يكونوا 5 أو 6 يتمشون بروحهم، عليهم الصخمة مالت الطوارئ مدنيين، ما وياهم الشغب، زين، فيهم سرعة كبيرة، لهجتهم سعودية، وكانوا يعني ناويين القتل ويطلقون بشيء يعني غير متوقع.
يطلقون علينا بشكل كبير، يعني بمسافات قريبة، مسافة قريبة، يعني من أي مسافة يطلق، يعني ما تقدر تفر وجهك أو تطلع من فتحة أو زرنوق على قولتنا أو ممر إلا هم يطلقون عليك. طبعا في سترة شهدنا حتى الطائرة كانت تطلق من فوق، حصلت لأن كان استنفار كبير جدا، وطلقت الطائرة في منطقة الإسكان الشمالي بالقرب من مسجد بوبويز. لم يسلم أحد من أهالي جزيرة سترة من بطش القوات الأمنية المتنوعة التي استحلت أرضهم، بل تعرضت حتى الإسعافات والطواقم الطبية إلى الطلق الناري. تمت مضايقة الطاقم الطبي بشكل كبير في هذا اليوم، حيث بعض الأخوة لما صارت المكالمات بيننا وبين السلمانية بطلب المساعدة وإرسال بعض السيارات إسعاف، اعتذروا في هذا اليوم كون أغلب السيارات تعرضت إلى طلق ناري وتركت في الشوارع، والطاقم الطبي تعرض إلى المضايقة وتعرض إلى الأذى الجسدي. وفي هذه الأثناء تفاجأنا بهجوم شرس من المرتزقة وقوات الجيش والشرطة على مركز سترة الصحي. وإلى اليوم آثار وبقايا الشوزن بإمكانك تقدر تتحقق منها في النوافذ، في البيبان الخارجية. كنا في مركز سترة كان عالج المرضى. نعم. حالات واجد بالمئات هنا. الشرطة تطوف على المركز تضرب رصاص سود ورصاص مطاطي على الأطباء وعلى المرضى وعلى الواقفين ينتظرون العلاج. هجموا على المركز، ضربوه بتير غاز، ضربوه بشوزن. من ضمن الإصابات اللي وصلت للمركز إصابة إلى شاب يتراوح من العمر تقريبا 18 سنة، حصل له إصابة بليغة جدا في البطن من جهة اليمين، زين، وكانت أحشائه مات البطن في الخارج، ظاهرة للخارج. صورة الهنديين حاولوا انهم يحمون النسوان، حاولوا يحمون النسوان، قالوا لهم هني في شغب، في شغب هني، ارجعوا من هناك، وقفوا في وجه الشغب لا تروح، وتم دهسهم وقتلهم. من اللي دعمهم؟ إصابة أخرى، أحد الأشخاص إصابته في خلف الساق، وظهرت جميع الأحشاء تفتتت إلى الخارج. من بعيد كنا نلاحظ الشهيد عيسى رضي من خلف بعض الأشجار في منطقة الخارجية، يعني فاجأ بوجود المرتزقة أمامه فأطلقوا عليه وتم مرمي وهم يركلونه، إلى أن أخذوا الشهيد عيسى رضي. وكنا نسأل على مدى 3 أيام من هذا الشخص اللي ضرب في هذه المنطقة وأصيب، وجاء الجواب بعد 3 أيام تقريبا أن هناك جثة في العسكري وتم استلامها من قبل ذوي الشهيد عيسى رضي. إلا أن الإصابة الأبرز في ذلك اليوم كانت إصابة الشهيد الشاب أحمد فرحان بطلق ناري فجر جمجمته. اصطدم بالرصيف، في هذه الأثناء نزل من السيارة وهرول، فكلهم كانوا متوجهين إليه، احتوشوه. ضربوه أول شي ضربة شوزن صادته في على حسب ما أذكر جهة الأيسر من الخلف، واختفى عن الأنظار لمدة ثواني معدودة. وطبعا بعدين تم اغتياله بشكل مباشر وبشكل متعمد. سامحني يا اخوي، اشفع علي، اشفع علي يا اخوي، خلفت ابني. طبعا كان صوت أحمد قبل لا يستشهد ينادي بالله أكبر، كان
يقول هيهات منا الدلة. كانت أصوات المرتزقة تنطلق وتشتم فيه وتقول له اسكت، وكان يهتف كلمة يا علي. أنا يعني من خلال مشاهدتي لجسد الشهيد أحمد فرحان، يعني من منظره يوجد الشوزن، عديد من الشوزن في جسده، وتوجد اللي هي الرأس المهشمة. فمو من المعقول أن تكون بسبب طلقة عادية، ما تسببها الطلقة إلا طلقة اللي هي هذه البلاستيكية القوية. يسمونه ماخذينها من الخلف. رأس الشهيد الآن لصقت في سترة من الخلف، داخله في الخلف، ففات نفس العملية 4 اتجاهات، فمفتوح راسه 4 اتجاهات. نفس العملية الآن اللي تشوفها هذه ال4 مفتوح راس الشهيد من وراء نفس الشيء، وهذه أخذناها من داخل مخه. واسمه أحمد فرحان. الشهيد أحمد فرحان. أحمد فرحان من سترة مهزة. من سترة مهزة. لكن الحقيقة أن هذه القطعة البلاستيكية هي من مكونات سلاح الشوزن المحرم دوليا، إلا أن هذه القطعة التي تخرج مع بارود سلاح الشوزن لا يمكن أن تخترق جسد المصاب إلا إذا أطلقت عليه من مسافة قريبة جدا لا تتعدى 2 متر. تم إطلاق عليه بشكل مباشر من مسافة ما تتعدى 1 أو 2 متر. تم إطلاق على الشهيد أحمد فرحان. وذات القطعة البلاستيكية هذه وجدت في أجساد بعض الشهداء كالشهيد علي المؤمن الذي استهدف هو الآخر من مسافة قريبة بسلاح الشوزن. موضع الشهيد أحمد فرحان وياي في السيارة من وراء، كانوا يهتفون إن أحمد مات، ويقولون قتلوه، وهم يصرخون ويضربون على السكان وعلى الداشبورد. كانت ضربات وأنا ما كنت في عقلي، ومجودنا وحاضننا بهاي الطريقة. أقول له خفف السرعة ترى الرجال ما مات. كان يقول لي لا مات. قلت له ما مات. وكان يقول لي مات، أنا أقول له لا ما مات. وكان مسرع جدا، أقول له لا تسرع، شوي إذا أنت تسرع بيتضرر زيادة. فكان يقول لي مات. فلف مرة واحدة وجرس أحمد في حضني. لما جرس أحمد في حضني ومبطل عيونه وأشوف ابتسامته، ناديته أحمد قريب نوصل. جيت برفعها اكتشفت انه ما في مخ في راسه. هني ما ادري وش صار. إنه المشهد المؤلم الذي لا يمكن أن يمحى من ذاكرة الثورة البحرينية. رأس أحمد فرحان بلا أحشاء. بدون مبالغة، صورة أحمد فرحان مثلت كل المشاهد واختصرتها في تفجير رأس أحمد فرحان. ما حد قدر يتحمل فظاعة المشهد. اللي مغمى عليه، اللي بدمه، اللي يصرخ، اللي شيء مو طبيعي. أذكر لما رحت المستشفى الوجه اللي أذكره الوحيد لأنه هو اللي أخذ من عند الشهيد أحمد فرحان اللي هو الممرض مدام. حاول أحد الأخوان أن يحمل جسد أحمد فرحان، فما لم تأخذه الشجاعة في الإقدام على الأمر، فتراجع. أقدم عليه شخص آخر وحمل الجسد أحمد فرحان. الحمد لله رب العالمين. أشكرك يا رب على هذا. الحمد لله.
مثلا. لا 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 لا, لا تقول فيلم. خلاص. لحم ما قادر اتجوز هاي الذاكرة. تمر علي في كل لحظة، في كل اسمع مسيرة، وقت اللي ابي انام اقعد على وجبه اشوف اهل الشهيد. تقريبا في جميع الاوقات تمر علي. ربما يكون الانتقام من جزيرة سترة من عاصمة الثورة أيضا بصمودها وصبرها طيلة أكثر من 50 عام، نصف قرن من الزمان، ونحن نسمع أن هناك شهداء أيضا في الخمسينات والستينات كالشهيد علي البصري وغيره من الشهداء. موضوع أنهم يضربون سترة بوجهة نظر لي أنا عمود الفقري إلى شعب البحرين. شاهدت الصمود والكرامة في أبناء سترة في هذا اليوم. كان الصمود ولم يزل هو عنوان هذه الجزيرة الشامخة التي رغم جراحها النازفة أقلقت النظام بسلميتها. لا سلاح ولا حجر، صدور عارية بمواجهة الدبابات، والطلقة التي تخترق جسدا من أجساد أبنائها تصنع بالدم 1000 درع يقيها رصاص اليأس أو الاستسلام.